رسالة لك من الكون. تعالوا بينا نشوف الطاقة بتاعتكم جايبة لكم ايه كأخبار لطاقة رسالة الكون لكم. الرسالة دي مش كده، لا، دي رسالة معينة لأشخاص معينة. تمام؟ تعالوا معانا نشوف في تقسيم القراءة إلى مجموعتين. هل الطاقة بتاعتكم موجودة والرسائل لكم انتم ولا لا؟ القراءة هتكون حسب طاقة أول حرف من اسمكم. مجموعة أولى: يا ألف واو ذال عين ضاد حاء ميم شين فاء لام طاء ثاء وراء، أو اختيار الخاتم الذهبي ده. تمام؟ تمام. المجموعة الثانية: صاد جيم هاء ضاد دال باء سين كاف تاء قاف زين خاء نون ضاد غين، أو اختيار الخاتم الذهبي ده بالحجر الكريم الأخضر. تمام؟ تمام. اخترت لكم اختيارات بالذهب عشان ربنا يرزقكم بكل خير. نبدأ بدون إطالة مع أصحاب المجموعة الأولى اللي أول حرف من اسمه من الأحرف دي، أو اللي اختاروا الخاتم الذهبي ده. تمام؟ تمام. أو هنا نبدأ على بركة الله بنشوف الطاقة العامة بتاعتكم عاملة ازاي يا أصحاب المجموعة الأولى. يلا، طاقتكم عاملة ازاي أصحاب المجموعة الأولى؟ أصحاب المجموعة الأولى مستنيين انفراجة من عند ربنا، وكارت الشمس يدل على ذلك ويؤكد ذلك. مستنيين انفراجة، يا إما انفراجة مادية يا إما انفراجة عاطفية. غالبا التركيز عندكم في العاطفة، لأن هنا غالبا البعض منكم يا إما عاوزين تتجوزوا تستقروا، يا إما عاوزين رجوع حد من الماضي، الإكس بتاعكم، يعني انتم منفصلين أو في سحر تفريق ما بينكم. تمام. البعض الآخر عاوز عوض من عند ربنا للحاجات اللي ضاعت من حياته، سواء حاجات عاطفية مادية، أو للبعض منكم هنا في تركيز وانتظار لكارما لناس ظلمتكم، جاجمنت. لأن هنا في ناس كتيرة منكم اتحكم عليها بالظلم، يا إما بالكلام قاسي يا إما بالتصرفات قاسية، أو بظلم أيا كان الظلم ده، بأسحار، بظلم، بسحب مال، بوقف حال، بوقف جواز، حاجات كتيرة جدا. فطاقتكم هنا طاقة انتظار انفراجة واندفاع للأمام بطاقة أحسن من الطاقة اللي كانت عندكم زمان. طب تعالوا نشوف ما هي الرسالة أو البشرة اللي جاية لكم من عند الكون. أصحاب المجموعة الأولى ركزوا معنا، اكتبوا في التعليقات اللهم ارزقني من حيث لا أحتسب، لعلها ساعة استجابة. وما تنسوش دعم القناة بالإعجاب والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد، يعني كل إشعار لفيديو جديد منزل على هذه القناة. في طاقة قوية جدا داخلة لكم النهاردة يا أصحاب المجموعة الأولى، طاقة قوية جدا. الطاقة دي شاملة تقريبا الجانب المادي. تمام؟ شاملة الجانب المادي، وغالبا تمام الطاقة دي مش عادية أبدا، لأنه اللي ظاهر هنا هو مبلغ مالي جاي لكم من مكان كنتم شايفينه مستحيل أو بعيد تماما عن توقعاتكم أو صعب المنال، زي ما لو كانت في باب مقفولة لفترة طويلة تتحضر دلوقتي عشان تنفتح فجأة قدامكم. تمام؟ أهو الباب مفتوحة اللي هتتفتح عن قريب إن شاء الله. لو وصلت لك القراءة دي، اعرف إنه في تغيير مالي بدأ يتحرك بالفعل، حتى لو أنتم لسه ما شفتوش بعينكم التغيير ده، لأنه اللي واضح هنا في الكروت تمام إنكم مريتوا بفترة فيها تعطيل، انتظار، وإحساس إنه كل حاجة واقفة. يمكن سعيتوا كتير، حاولتوا كتير من مرات، حاولتم أو حسيتوا إنه الرزق بيتأخر رغم التعب اللي انتم بتحسوا بيه دلوقتي بعد كل التجارب اللي مريتوا بيها.
بس الرسالة اللي جاية واللي جاية لكل واحد فيكم هنا النهاردة بتقول إنه التأخير ما كانش رفض. التأخير ده كان ترتيب، كان في حاجة بتتجهز لك أو بتتجهز لك من ورا الستار. زي ما نشوف هنا، زي ما قلت لكم هنا حاجة تتحضر من وراء الستار. أصحاب المجموعة الثانية الأولى عفوا، كان لازم بعض الأبواب تتقفل عشان باب أكبر تتفتح في الوقت المناسب. احنا بنشوف هنا في مبلغ مالي ظاهر بقوة في الطاقة بتاعتكم، والمبلغ ده ممكن يوصل لك من مصدر ما كانش في بالك أصلا. ممكن يكون مستحقات قديمة، دين بيرجع لك، فرصة شغل، عمولة، مكافأة، بيع حاجة، بيع بيت، بيع عربية، مساعدة غير متوقعة، أو حتى شخص يتواصل معاك بعرض يغير وضعك المادي. المهم هنا إن المال اللي جاي من اتجاه ما كنتش مركز عليه أو ما كنتش معتبره باب رزق أساسي. هنا بنشوف إنه اللي لافت جدا كمان إنه في شخص ظاهر بوضوح في الطاقة بتاعتكم، والشخص ده هيكون سبب مباشر أو غير مباشر في تحسنك المادي. ممكن يكون شخص عنده كلمة أو عنده فرصة أو يعرف طريق يوصلك لحاجة مهمة كنتم بتفكروا فيها أو تسعوا إنكم توصلوا لها. الشخص ده مش داخل حياتك عبثا، وجوده مرتبط بنقلة في مستوى معيشتك أو فتح باب رزق كنت مستبعده جدا. أحيانا ربنا بيرسل الرزق على هيئة شخص، والقراءة هنا تؤكد إنه في شخص دوره محوري في المرحلة اللي جاية. تمام؟ لو أنت بتسأل إمتى دلوقتي، الطاقة هنا سريعة ومتحركة وفيها إشارة واضحة. تمام؟ في وقت متأخر من اليوم، يعني ممكن خبر يوصل لك بالليل، رسالة، اتصال، أو فكرة تفتح لك باب مهم جدا. زي ما نشوف كده. تمام؟ أحيانا البداية ما بتكونش مبلغ في إيدك مباشرة، بس بتكون خبر هو مفتاح المبلغ الكبير اللي جاي بعده. عشان كده خليك منتبه لأي رسالة، أي مكالمة، أو أي اقتراح يوصل لك في الساعات القادمة. اللي ضايلي كمان إنه في فرصة كنت شايفها صغيرة أو عادية، بس الحقيقة أكبر بكتير مما كنت بتصور. عزيزي المشاهد، ما تستهينش بأي باب ينفتح قدامك دلوقتي، لأنه الرزق أحيانا يدخل يعني متنكر في شكل فرصة بسيطة، يمكن حاجة كنتم ناويين ترفضوها، أو عرض ما أخدتوش بجدية، ما درستوش كويس، أو فكرة أجلتها. القراءة تقول راجع كل حاجة من جديد، وفي رسالة مهمة جدا لك لازم تتحلى أو تتخلى عن فكرة إنه الرزق صعب أو إنه الفرص قليلة، لأنه الطاقة القديمة اللي كانت مربوطة بالخوف والضغط بدأت تنفك. انتم داخلين على مرحلة مختلفة جدا، بس لازم تستقبلوها بعقلية مختلفة. اللي يجيك الآن يحتاج استعداد، يحتاج ثقة، ويحتاج سرعة قرار. زي ما هو ظاهر إنك تعبت نفسيا من الضغط المالي، ويمكن مريتوا بفترات حسيتوا فيها إنكم شايلين هم أكبر من طاقتكم، بس المرحلة دي بتخلص تدريجيا، لأنه في انفراجة جاية لكم إن شاء الله. قولوا أمين في التعليقات. يمكن مش مرة واحدة تيجي الفرصة دي، لكن على شكل خطوات سريعة متتالية. أول خطوة منها هتوصل له قريب جدا، ودي اللي هتفتح الطريق للباقي. لو عندكم مشروع، فكرة، مهارة، أو حاجة كنتم مؤجلينها،
القراءة هنا بتشجعكم إنكم تبدأوا دلوقتي الخطوات الأولى فيها، لأن الطاقة داعمة جدا لأي خطوة مالية، خصوصا حاجة تعملها بإيدك أو تعتمد فيها على نفسك. ولو أنتم منتظرين رد بخصوص شغل أو مال، فالإشارة الإيجابية أكتر من أي وقت فاتت، لأنه التغيير هنا واضح جدا. الانفتاحة تأتي على 3 مراحل. وفي نقطة مهمة، ما تحكيش كل خطواتك لكل الناس، خلي حاجاتك لنفسك، لأنه الرزق يجب أن يكون محاط بالهدوء، وبعض الأبواب تفتح لما تشتغل بصمت. خلي خطواتك محسوبة، وخليك ذكي في اختياراتك القادمة. الشخص اللي هيكون سبب خير لك يمكن يكون قريب منك أصلا، بس انت ما كنتش شايف دوره الحقيقي. ردد دلوقتي بداخلك حسب الطاقة هنا. أنا أستقبل رزقي بسهولة، أنا أستحق الوفرة، الأبواب المناسبة تنفتح لي في الوقت المناسب، والمال يأتي إلي من طرق مباركة وغير متوقعة. فالطاقة الأخيرة هنا تقول إن اللي كنت تعتبره مستحيل هو نفسه الباب اللي هيتفتح لك عن قريب، والحاجة اللي فقدت الأمل فيها هو اللي هيحمل لك المفاجأة. الحاجة دي اللي كنتم شايفينها مستحيلة هي اللي هتفتح لكم باب الرزق. تابع إشارات الليلة أو الليالي القادمة، لأنه اللي جاي قد يغير أشياء كتيرة أسرع مما تتخيلوه، لأن الفرحة هنا داخل حياتكم، والرزق داخل حياتكم بعد كل التحديات اللي مريتوا بيها يا أصحاب المجموعة الأولى. اكتبوا في التعليقات آمين يا رب العالمين. تعالوا دلوقتي نشوف أهم الأبراج التي تنطبق عليها القراءة 100%، 80%، 60%، و50%. وما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم إشعارات الفيديوهات الجديدة اللي هتنزل. تمام؟ تمام. يعني أهم الأبراج التي تنطبق عليها القراءة دي 100% برج الجوزاء، برج القوس وبرج الثور، 80% برج الميزان، برج الجوزاء وبرج برج العذراء، برج الميزان وبرج الأسد، 60% برج الحوت، برج الدلو وبرج السرطان. أما الأبراج المتبقية 50% برج الحمل، برج الجدي وبرج العقرب. تعالوا بينا دلوقتي نشوف أصحاب المجموعة الثانية إيه رسالتهم النهاردة. لو عاوزين تكملوا معنا القراءة لعلها تكون مكملة لبعضها. يلا بينا. اللي اختاروا الخاتم الذهبي الثاني، تمام، اللي عليه الحجر الأخضر ده، يلا. أو اللي اختاروا أول حرف من اسمهم من الأحرف دي. أول حاجة نشوفها الطاقة العامة بتاعتكم أصحاب المجموعة الثانية. الطاقة العامة بتاعتكم ليه كده أصحاب المجموعة الثانية؟ انتم اتدمرتم كتير واتأذيتم كتير من حد حبيتوه، حد ضحيتوا عشانه كتير، لكن دلوقتي انتم في نفس الوقت منتظرين رجوعه، لكن في نفس الوقت رافضينه. سبحان الله، طاقة متضادة. بتعانوا من تعب، من إرهاق، من ضغوطات كتيرة، من يعني تعب. يمكن البعض منكم بتعانوا من أوجاع في الظهر، يعني في العمود الفقري في الظهر، تمام. يمكن البعض منكم هنا مستنيين انفتاح بوابة الرزق، منتظرين حد يخش حياتكم، لأنه انتم شايفين ان حياتكم كلها متدهورة. لا حظ في المال، ولا حظ في الجواز، ولا حظ في الحب، ولا حظ في العمل، ولا في أي حاجة. البعض منكم هنا
عفوا، يا إما اترفضتم في الشغل، يا إما استقلتم، يا إما ما عندكمش حظ في كل حاجة تتقدموا لها للشغل. فلوس متعطلة، أمور متعطلة جامد، وشاكين إنه معمول لكم وقف الحال. بتعانوا من وقف الحال لكن مش فاهمين إيه سبب وقف الحال اللي عندكم ده. لكن رغم كل اللي انتم بتمروا به ده، انتم واقفين شامخين كده. وفي بشرى إنه رسالة جايلكم بفرحة تبكي لها العيون. اكتبوا في التعليقات اللهم ارزقني بكل خير. تمام؟ لعلها ساعة استجابة. طب تعالوا نشوف دلوقتي أهم ما تقوله هذه الرسالة. ماذا تقول هذه الرسالة لأصحاب المجموعة الثانية؟ سبحان الله، قلت لكم رزق أهو. زغرات يا بنت، زغرات يا بنت منك ليه؟ أهو أهو، بص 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 بص. في ناس مستنية رزق مال، رزق جواز، رزق رجوع العيال، حاجة زي كده، أو فك سحر انتم معمول لكم. تمام؟ لأن الطاقة هنا طاقة غريبة، الطاقة اللي عندكم طاقة غريبة، وفيها يعني بشرى سعيدة لأصحاب المجموعة الثانية. طاقة غريبة ومميزة جدا داخلة عليكم الآن يا أصحاب المجموعة الثانية. لأن القراءة دي ما بتتكملش فقط، أو مش هتتكلم فقط عن المال اللي جاي، بس بتتكلم عن حدثين كبار هيحصلوا في وقت متقارب جدا. تمام؟ في البعض منكم رجوع شخص كان بعيد عنكم، ومع رجوعه هتبدأ باب استرجاع حقوق. تمام؟ حقوق أو أموال كانت متعطلة، يرجع يتحرك من جديد. البوابة دي تتحرك من جديد. سبحان الله، احنا شفنا الطاقة بتاعتكم كروت رايدر وايت، وهي الكارت كمان من كروت التانية المختلفة بنفس الكارت النايت اوف بنتكل. أصحاب المجموعة الثانية، كأن القدر بيربط بين أمرين في توقيت واحد، عشان تعرف إن القادم مش مجرد صدفة، بس ترتيب أكبر من اللي تخيلتموه. اللي ظهر لي هنا إنه في شخص ابتعد عنكم، أو انقطعت العلاقة ما بينكم، أو كان فيه جفا وصمت لفترة طويلة. الشخص ده فضل حاضر في طاقتك رغم البعد، وفضل رابط بينكم، ما انقطعش بالكامل. ويمكن كنتم فاكرين إن الموضوع انتهى أو إن الرجوع مستحيل، بس القراءة بتقول إن هذا الشخص بدأ يدخل مرحلة مراجعة نفسه، وبدأ يحس بقيمة الحاجة اللي خسرها. هو دلوقتي شايل مشاعر كتيرة، ويعني وفي دخله أو من جواه رغبة قوية إنه يصلح أو يرجع يفتح باب التواصل من جديد. تمام؟ بس الغريب في القراءة إنه رجوع الشخص ده مش بس عاطفي، وجوده أو رجوعه مرتبط بتحريك حاجة مادية مهمة جدا عندكم. احتمال يكون سبب في فتح باب كنتم ناسيينه، أو يعرف شخص يساعدكم، أو يرجع لكم حق كان واقف. تمام؟ أو يوصل لكم بمعلومة تغير وضعكم تماما. أحيانا يا جماعة الناس، بعض الأشخاص يرجعوا مش فقط للمشاعر بس، لأنه ربنا يجعلهم وسيلة في رزق أو رد حق أو بداية جديدة. تمام؟ لأن هنا الرزق واضح جدا إنه داخل حياتكم. في حق مادي ظاهر بقوة في القراءة، حق قديم أو مبلغ متعطل، أو حاجة كانت المفروض توصل لكم من زمان واتأخرت. احتمال يكون ورق، مستحقات، ميراث، دين، شغل قديم، أو اتفاق ما اكتملش. الطاقة هنا بتقول إنه في الحاجة دي بتتحرك دلوقتي بعد فترة جمود،
زي ما لو كان فيه قوة خفية بتدفعه يتحرك أخيرا. والأقوى من كل ده إنه فيه شخص جديد أو شخص موجود بس ما كنتش شايف حجمه الحقيقي في حياتك. ربنا هيحطه في طريقك أو طريقك علشان يكون مفتاح كبير. الشخص ده عنده نفوذ، كلمته مسموعة، علاقات قوية، تمام؟ أو قدرة إنه يفتح أبواب ناس كتيرة ما تقدرش توصل لهم بسهولة. ممكن يكون رجل أو امرأة بس داخل بطابع مساعدة واضحة ومش هيظهر عبثا. الشخص ده ممكن يجي في شكل مقابلة عادية، تعارف بسيط، زي ما نشوف هنا رجوع حد من الماضي ودخول شخص جديد في حياتكم بيقدم لكم ايد المساعدة. تمام؟ تمام. الشخص ده يا إما يرشح لك حاجة أو حد يتدخل في وقت مناسب جدا. أحيانا الرزق ما يجيش في صورة فلوس مباشرة، بس بيجي في صورة شخص يعرف يمشي لك الطريق بالشكل اللي انتم عاوزينه. والقراءة هنا تأكد إنه باب القادم مرتبط بشخص له تأثير، وفي تزامن واضح جدا في الأحداث. يعني ممكن تلاقي الشخص القديم بيرجع بتواصل أو يحاول يصلح، وفي نفس الفترة تسمع خبر إنه فيه جايلك مبلغ مالي أو حاجة بتخص الفلوس، أو يظهر شخص جديد يساعدك، أو تبدأ أوراق كانت واقفة تتحرك فجأة. كأن الكون بيقول لك إن مرحلة الجمود انتهت وبدأت مرحلة الاسترداد. الرسالة لك دلوقتي هنا إنك لازم تكون ذكي جدا في الفترة الجاية. استقبل الناس لكن بوعي. مش كل من يرجع لنفس السبب، وليس كل من يظهر يكون مجرد عابر. في ناس هترجع بندم، وفي ناس هترجع برزق، وانت المطلوب منك تميز بين الشخص اللي جاي عشان ياخد والشخص اللي جاي عشان يديلك. واضح أيضا إنك تعبت نفسيا من التأخير، ويمكن فقدت الثقة في بعض الوعود أو في فكرة إنه حقك يرجع أصلا. بس القراءة بتقول إنه الحق لما يرجع في توقيته الصحيح يرجع بطريقة تعوضك عن الصبر كله. في بعض الأحيان التأخير يكون علشان يرجع لك حاجة أو ترجع لك حاجة ومعاها زيادة أو منفعة أكبر. لو في بالك قضية، ورق، طلب، مستحقات أو حاجة رسمية، فالطاقة هنا إيجابية جدا للتحرك. ولو في بالك شخص من الماضي فاعرف إن طاقته بدأت تقرب منك بالفعل. بس هات المرة دي الرجوع مش هيكون مجرد كلام، هيكون وراه هدف أو منفعة أو كشف مهم. رددوا دلوقتي بداخلكم أو في التعليقات: أنا أستقبل حقوقي بسهولة، كل ما هو لي يعود إلي في الوقت المناسب. الله يرسل لي الأشخاص المناسبين في الطريق المناسب، وأنا أستحق التعويض والخير والوفرة. والطاقة الأخيرة بتقول إنه الأيام القادمة تحمل لقاء مهم، اتصال مهم، وخبر مادي مهم جدا، وكلهم مترابطين بشكل عجيب. استعدوا لأن الشخص اللي ظننته انتهى يمكن يعود، والحق اللي ظننته ضاع قد يرجع، والشخص اللي لم تعرفه بعد قد يكون السبب في نقلة كبيرة في حياتك، لأن الشخص ده هو اللي جاي يفتح لك باب الرزق، جاي يعوضك على انفتاح الرزق في حياتك، سواء الحمل، سواء الجواز، سواء الشغل. تمام؟ مسح كل ما هو كان في الماضي. تمام؟ مسح الغبار عفوا عن الماضي. تمام؟ وأكبر حاجة كويسة تنصحكم بها الكروت إنكم تكونوا مرنين، فليكسبيليتي، تكونوا مرنين مع الحاجات اللي هتخش حياتكم، لأن هنا فيه رجوع للحياة، ريجينيراسيون، رجوع للحياة مرة تانية. تمام؟ وهنا قلب وفي جدا هيجي يقف في طريقكم لانفتاح كل الرزق ده إن شاء الله. فاختاروا صح وركزوا على كل حاجة تخش لحياتكم.
كانت دي قراءة أصحاب المجموعة الثانية. تعالوا نشوف دلوقتي الأبراج التي تنطبق عليها 100%، 80%، 60%، و50%. ما تنسوش يا جماعة الخير إعجاب بالحلقة، تمام، الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، عشان كل جمعة إن شاء الله هنعمل رسالة لكم من الكون، تمام، وتوصل لكم كل فيديوهات جديدة. يلا، واللي عاوز يدعم القناة ففي زر تحت الفيديو، تمام، يعني تشكر أو شكر، تمام، للجهد اللي احنا بنبذله. عفوا. يلا نشوف أهم الأبراج التي تنطبق عليها القراءة دي. 100% برج الحمل، برج العقرب، وبرج السرطان. 80% برج الأسد، برج الحوت وبرج الدلو. 60% برج الجوزاء، برج القوس، وبرج الثور. أو أما الأبراج المتبقية: برج الميزان، برج الجدي، وبرج برج الجدي وبرج العذراء. إلى هنا انتهينا مع أصحاب هذه القراءة، تمام. انتظرونا في الحلقة القادمة إن شاء الله، يكون فيه تفاصيل أكثر لهذا الموضوع. شكرا لكم ودمتم في رعاية الله وحفظه، وإلى الملتقى. مع السلامة.